قبل أي حاجة من فضلك وقف الفيديو دلوقتي وانزل اكتب تعليق وادعي للفنان أشرف مصلحي بالرحمة والمغفرة. ادعوا له يا جماعة من فضلكم. من ساعات قليلة أعلن وفاة الفنان أشرف مصلحي عن عمر يناهز 49 سنة بعد معاناة طويلة مع مرض سرطان المخ لمدة 2 سنين. والنهاردة أقيمت جنازة الفنان الراحل أشرف مصلحي، وحضر الجنازة كتير من أصدقائه الفنانين لتوديعه الوداع الأخير، ومنهم الفنانة لبلبة والفنان أيمن عزب والمخرج أحمد نور. وشهدت الجنازة انهيار زوجته المخرجة منال السيفي اللي فضلت تردد جملة واحدة بس، وهي مع السلامة يا سندي وتاج راسي. بجد ربنا يصبرها على الموقف الصعب ده. وكانت آخر أيام في حياة الفنان الراحل أشرف مصلحي صعبة جدا، لدرجة إنه ما كانش بيقدر يتحرك ولا بياكل ولا بيشرب، وكان بيبقى صاحي وعينيه مفتوحة بس مش دريان بأي حاجة حواليه. بس قبل ما يوصل للمرحلة الصعبة دي ما كانش ليه غير طلب واحد بس ووصية واحدة لكل الناس اللي تعرفه ولكل جمهوره، إنه يفتكروا دايما ويذكروا في صلاتهم ويدعوا له باستمرار. وقالت زوجته إنه اتعمل له شبه عناية مركزة في البيت، بس اتدهورت حالته بسرعة وانتقل للمستشفى، وهناك دخل العناية المركزة لحد ما فارق الحياة. الله يرحمه ويسكنه فسيح جناته.